ممكن انه يكون في اشكال كثيره للعذاب النفسي، مثل القمع او التعنيف او الانتظار. مثلا تخيل انك عم تنتظر لسنوات وسنوات وسنوات فقط عشان تحصل على حقوقك كانسان طبيعي، ولا تعرف انك ما حترجع للعذاب اللي هربت منه. هذا الموضوع كله ما حتشوفه بالمكان اللي بدك تهرب منه، لانه على العكس حتشوف التعامل بالملاذ اللي ناوي تروح له. عن اي معاناه عم نحكي؟ انتظرونا بعد الفاصل لتعرفوا جنه الله على الارض زي ما بعض الناس بفكروا. السلام عليكم واهلا بكم في حلقه جديده من سحابه المعلومات. معكم خالد عبد الرازق، واليوم ان شاء الله حنتكلم عن البلد اللي كثيرين منا بيعتبروها جنه على الارض. الحياه بارض حرب او الخطر بسبب انتماء ديني او اجتماعي هو شبح بيلاحق ملايين من سكان العالم، والحل الاول بيكون بوجه الناس هو الهرب من هاي البلد والذهاب لبلد ثاني ممكن يلاقوا فيه حقوقهم. ومع الاسف هذا الموضوع منتشر جدا في البلاد العربيه، خصوصا اللي عم بتعيش بحاله من الفوضى مثل سوريا، العراق والصومال. والمحزن هو انه المستضعفين او المهددين بالخطر بهاي البلاد بيظنوا انه اللجوء حيوفر لهم الحل الامثل وحيخلصهم من مشاكلهم بشكل دائم، ولكن تخيلوا انه هذا الظن خاطئ، وانه الحلم الوردي بحياة اكثر استقرارا ممكن انه يتحول لكابوس طويل من الانتظار والامل بعدم العودة للخطر. وبموضوعنا هذا حنحكي عن جنة اللاجئين، السويد او مملكة السويد. شو الصعوبات اللي بيتعرضوا لها الاشخاص اللي هربوا من الحروب لإلها، وشو هو الكابوس الأسوأ من الحرب. لنبدأ بالسويد واللجوء. رغم انه السويد تعتبر ثالث اكبر بلد بالعالم قبولا للاجئين بعد كندا واستراليا، ورغم انها بتتباهى بكثير من المميزات اللي بتقدمها للاجئين، الا انه الامور ما بتصير وفق التخيل اللي بيظنوه الاشخاص اللي قاصدينها. وللامانه فكثير من الامور السلبيه اللي بتحصل مع اللاجئ هي ليست بسبب الحكومه السويديه فقط، ولكن من الواجب ان يتم تسليط الضوء عليها، ونبداها بالترتيب. لنحكي عن انعدام المساواه والفرص. رغم التعامل الجيد مع اللاجئين في السويد من ناحيه التعامل الحكومي، إلا أنه في فجوة هائلة بمعدلات التوظيف بين المواطنين السويديين أو اللاجئين أو الأجانب الحاصلين على الجنسية السويدية. فمثلا بالنسبة للاجئين فنسبة عدم حصولهم على وظائف مناسبة هي 48%. وفيك تروح لستوكهولم تحديدا وتشوف قديش سواقين تاكسي من أصول مهاجرة أو أجنبية، طبعا مع الاحترام لكل المهن، معلقين شهاداتهم قدامهم وأغلبهم من حملة المؤهلات العليا. والسبب الأول بهذا الموضوع هو أنه الكفاءات بالسويد عالية جدا، وحتى انه المواطنين السويديين لازم يكون عندهم مؤهلات كثيرة جدا ليحصلوا على وظائف جيدة. وطبعا ما بننسى متطلب اللغة السويدية للحصول على العمل، وهالشيء مو محسوب فقط على اللاجئ الجديد، ففي كثير لاجئين متجنسين صار لهم بالسويد اكثر من 15 عام بدون وظيفة، وهالشيء بيعمل مشكلة جديدة قدام الدولة السويدية، وهو انها مضطرة تمنح مساعدات لهؤلاء الاشخاص. شو يعني انه السويد حتصير غير قادرة على تغطية مصاريف اللاجئين ومصاريف الرفاه الاجتماعي مع الوقت، وهذا الشيء بيهدد مستقبل اللاجئين واصحاب الاصول الاجنبيه، وبيمنع وصول لاجئين اخرين الى البلد كمان. وهذا اللي صار فعلا بعد ازمه اللجوء بعام 2015. لهيك بعد الازمه اصدرت السويد قرارات بتمنح للمطالبين باللجوء مده 3 سنوات قبل حصولهم على حق الاقامه الدائمه، حتى يتعلموا اللغه ويكتسبوا المهارات اللازمه ويحققوا دخل مادي جيد حتى يعطوهم حق الاقامه الدائم. وهو الامر اللي كثير من اللاجئين ما قدروا يحققوه. وهون برزت ازمه ثانيه، واللي هي أزمة الترحيل. مشيت السويد على خطى جارتها الدنمارك. طبعا لو حابين تشوفوا حلقة الدنمارك واللجوء بتلاقوها فوق على الزاوية بالفيديو. فهناك آلاف أو حتى عشرات الآلاف من اللاجئين تحت خطر الترحيل والعودة لبلدانهم الأصلية بسبب عدم تجديد إقاماتهم بالسويد، وحتى عدم منحهم حق اللجوء. فمثلا بعد استقبال 163 ألف لاجئ بعام 2015 معظمهم من السوريين، تم الإعلان بالعام اللي بعده تماما عن نية الحكومة بترحيل 80 ألف مهاجر من السويد وإعادتهم إلى أوطانهم. وهون أكيد في عالم ما عندها مشكلة بالعودة إلى بلدها في حال إنه استقرت الأمور، ولكن هون بتبرز مشكلة تانية، وهي إنه كثير من طالبين اللجوء اللي تم رفض طلباتهم ما بيحملوا أي وثيقة كفيلة بإنها ترجعهم لبلدهم، وبنفس الوقت فنقص هاي الوثائق هي عائق قدام الدولة السويدية لإنها ترجعهم لبلادهم. وبهالحالة فأنت ما حتكون قادر على تأسيس حياة حقيقية في السويد، ولا حتقدر ترجع لبلدها. بس يا ترى قديش ممكن تطول هالحالة؟
الحالي؟ بالواقع فبالنسبة لأي شخص لاجئ قيد الترحيل فهو عنده أمل بعد 4 سنين من وجوده بالسويد بدون ثبوتيات ترجعه لبلد أو إنه يتم الموافقة على لجوءه. بس أغلب هالملفات بعد ما تنفتح بيكون الجواب إنه ما في جديد، وهيك حيضل الإنسان ناطر قرار مصيري من الحكومة السويدية ليتابع حياته بعد ما تكون توقفت لعدة سنوات اللي ممكن تمتد لأكثر من 10 سنوات من الانتظار بدون أي حقوق إنسانية. طبعا غير الأكل رح يضطر إنه يأكل على حسابه. وهون وجهت وكالة اللاجئين في الأمم المتحدة عدة انتقادات لدولة السويد، وأحدهم يقول هنا حلوها من الأول، لليش جبتوا ناس؟ حياة بلا مستقبل. بموضوع متعلق بالقبول بالسويد، فبالعام الماضي أجري تقرير عن هذا الموضوع بيّن إنه في 3000 شخص تم رفض لجوءهم وأصدر قرار بترحيلهم رغم كونهم من قطاع غزة في فلسطين، وهو الأمر اللي اعتبره كثير من الفلسطينيين إنه تمييز واضح ضدهم. وتسبب الموضوع باحتجاجات قدام وكالة اللجوء السويدية ميكراخون سفاركت بأنه موضوع قبول طلبات اللجوء غير متعلق بوضع البلاد، وإنما كان متعلق بهوية اللاجئين وأصلهم فقط، بغض النظر عن جنسية وعن السبب. فوجود الشخص بالسويد بدون حق اللجوء أو أي وضع قانوني هو كارثة، لأنه بهاي الحالة الحكومة ما عاد تأمن لها الأشخاص عمل نظامي أو مسكن أو علاج أو مقابل مادي أو أي مساعدة تذكر، وحتى إنهم بيكونوا ما بيتمتعوا بحقهم بالتعليم، إضافة لعدم السماح لهالناس بالخروج من السويد. وبالحقيقة فما في أي شيء طالع بإيدك إنك تسويه لما تكون بمثل هيك حال، عدا وجود أمراض خطيرة مثلا أو وضع بغاية السوء ببلد. هون ممكن تنظر الحكومة السويدية لتعيد النظر بقرار لجوءك. طبعا انتبهوا، مش توافق، تعيد النظر، وبأغلب الأحيان بيتم الرفض. وشفنا حالات مصابة بالسرطان صدرت بحقهم قرارات ترحيل في وضع الكورونا. وبحسب وكالة اللجوء السويدية فمستقبلك المادي أو الاجتماعي خارج السويد هاي الأمور ما بتتيح لك إنك تعيد طلبك للجوء. وحرفيا بحسب ما كتب على موقع الهيئة، حقيقة أن شعورك بالقلق بشأن احتمال رحلة عودتك لوطنك أو إذا كانت لديك مشكلات اجتماعية أو اقتصادية في بلدك الأصلي ليست مسوغات كافية لمصلحة الهجرة لقبول قرار. ومن ناحية ثانية فبالنسبة للأطفال فيمكن الوضع يكون أسوأ، لأنه بعض الأطفال تم إقرار ترحيلهم مع عوائلهم رغم أنهم ولدوا ونشأوا في السويد وما بيعرفوا أي بلد ثاني. وهون الحكومة السويدية ممكن ترجع تنظر بهذا القرار، بس بكل بساطة ما في ولا إجابة من الحكومة السويدية حول حق الأطفال بالاستمرار بحياتهم داخل السويد. لهيك قبل ما تقرر اللجوء، يا ترى هل أنت فعلا قادر أنك تعيش لعدة سنوات على أمل القبول أو الحصول على الإقامة؟ وهل أنت فعلا قادر أنك تتخلى عن أي أمل بأنك تكون عائلة حقيقية داخل السويد؟ أظن الموضوع بيحتاج تفكير فعلا، ما هو مثل الكل بيتخيل أن السويد هي الجنة. وحتى بعيدا عن المشكلات المتعلقة باللجوء والإجراءات القانونية، فهل يا ترى حتنعم بحياة مثالية هناك لو استقرت أمورك؟ لنحكي شوي عن التمييز العنصري في السويد. للأسف رغم وجود وعي في السويد أكثر من بقية بلدان العالم، ورغم أن السكان هناك بيحاولوا أنهم يكونوا داعمين لقضايا حقوق الإنسان، إلا أنه بكثير من الحالات يمكن أن يتعرض الغريب في السويد لبعض أنواع التمييز العنصري. وأكبر مثال على هذا الشيء هو التعاطف الشعبي الكبير مع واحد من أكبر الأحزاب في السويد، وهو حزب الديمقراطيين السويديين، اللي بيضل يطالب الحكومة بأنهم يوقفوا اللجوء اللي بيغلب عليه أنهم أغلب اللاجئين هم من المسلمين والسود. طبعا غير تضييق القوانين على السويديين من أصول أجنبية ولاجئين. يعني بشكل عام صار موضوع التمييز العنصري شبيه بالدنمارك إلى حد ما، حتى أنه كثير من السويديين بتجنبوا أنهم يروحوا على مدينة مالمو بسبب أنها أكثر مدينة فيها لاجئين وأجانب في السويد، وبحسب وصفهم بأنها مليئة بالأحياء اللي فيها نسبة جريمة عالية. ولو تروح لمالمو حتحس أنه جيتو جديد للسويديين من أصول أجنبية بس بالسويد. وبأفضل الأحوال فمن الممكن أنه الشخص يتعامل على الأساس الشفقة والشعور بالأسف في حال ما تم اضطهاده من قبل بعض السكان المايلين للنظرة العنصرية. هذا بالرغم من محاولات الحكومة السويدية التقليل من نسب العنصرية والكراهية، إلا أنه الظاهرة منتشرة بشكل كبير هناك، خصوصا لما الموضوع يتعلق بلون البشرة ولون الشعر أو الانتماء الديني أو العرقي. طبعا في كثير مشاكل بتواجه السويديين من أصول أجنبية، وأكبرها فقدانها لأطفالها لمصلحة ما يسمى السوشيال أو الخدمات الاجتماعية، وإن شاء الله حنتكلم عنه في حلقات قادمة. ويا ريت تركونا في صندوق التعليقات قصص واقعية لناس فقدت أطفالها لأسباب واهية أو بسيطة، وهيك بنعرف إنه السويد هي مانها جنة على الأرض مثل ما كثير من الناس بتتخيل. وقرار الهجرة وتحديدا لما يكون على شكل لجوء فهو مو قرار سهل الاتخاذ أبدا. لهيك قبل ما تفكر بأي قرار زي هيك يا ريت تحسب الموضوع مرة ومرتين وثلاث وترجع لمراجع على الإنترنت، لأنه مستقبلك مستقبل عائلتك هاي أشياء ما بتستاهل إنك تضحي فيها. وأكيد فكلام العموم بأنها مكان مثالي ما
بيعني هالشيء بالواقع، وممكن قرار الهجرة للسويد يكون قرار محفوف بالمخاطر. بالنهاية بذكر انه هذا الكلام ما هو رأي شخص منا وما بيمثل رأي قناة سحابة المعلومات، وإنما هو كلام قائم على الحقائق والدراسات المنشورة. وللتأكد من أي معلومة فيكم تراجعوا المصادر في صندوق الوصف تحت الفيديو أو موقع الهجرة السويد، وفي عدة صحف سويدية تصدر باللغة العربية. طبعا لو حاسين انه الحلقة فادتكم ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب واعملوا شير مع اصحابكم ليستفيدوا مثلكم، واتركوا لي استفساراتكم وتعليقاتكم اسفل الفيديو في صندوق التعليقات. وبشكركم جدا على المتابعة، ودمتم في رعاية الله بصحة وعافية.